أكثروا من عتابي بعد لبس الحجاب، بت من قولهم في حيرة واضطراب. حدثوني فقالوا مذ لبست الحجاب خانك السعد عودي، حرة كالسحابة. ولكن كيف أنزعه، كيف لي أن أزيل ذا الحجاب الأصيل. صار مني كبعض صرت فيه جليلا، لن أميط غطائي رغم مر الجفاء. شرع ربي دليلي لا هوى الأدعياء، لا هوى الأدعياء. كيف لي أن أزيل ذا الحجاب الأصيل. صار مني كبعض صرت فيه جليلا، لن أميط غطائي رغم مر الجفاء. شرع ربي دليلي لا هوى الأدعياء، لا هوى الأدعياء. ولكن كيف أنزعه، كيف أنزعه. كيف أقصي حجابي بعد صدق المتاب. كيف أعصي إلهي ضل عني جوابي. جاءني بالورود ناصح ذو عود، ربة الحسن عودي للهنا والسعود. جال فكري وحارى تارة بعد تارى. بت أسأل نفسي هل أزيح الخمار. ولكن كيف أنزعه، من يعش في الهدايا لم يمل للغوايا. رب ثبت فؤادي وامح عني الخطايا. من أراد السعادة والعلا والريادة فليقم شرع ربه وليدم في العبادة، وليدم في العبادة عبادة. كيف لي أن أزيل ذا الحجاب الأصيل. صار مني كبعض صرت فيه جليلا، لن أميط غطائي رغم مر الجفاء. شرع ربي دليلي لا هوى الأدعياء، لا هوى الأدعياء. كيف لي أن أزيل ذا الحجاب الأصيل. صار مني كبعض صرت فيه جليلا، لن أميط غطائي رغم مر الجفاء. شرع ربي دليلي لا هوى الأدعياء، لا هوى الأدعياء. ولكن كيف أنزعه، كيف أنزعه. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن
للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهابا جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا يا زايد جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا في خليج ومحيط عرفوا زايد ذاك الشهم من بالبذل ساد قدر ما كان من أجل ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفان وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن أنهارها في غير أخدود جرت سبحان ممسكها عن الفيضان من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما للنهر من نقصان ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد وهو منجزه لكم بضمان قالوا أما بيضت أوجهنا كذا أعمالنا ثقلت في الميزان وكذاك قد أدخلتنا الجنات حين أجرتنا حقا من النيران فيقول عندي موعد قد آن أن أعطيكموه برحمتي وحناني فيرونه من بعد كشف حجابه جهرا روى ذا مسلم ببيت